السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح الخير حبايبي، عاملين ايه؟ هنقول لكم احنا النهارده هنعمل حاجة يعني مطبخ ماما ام داليا على قد الايد. هنعمل حاجة يعني بسيطة جدا، بس احنا بنجيبها من بره يعني غالية جدا والله. هي مكونين اتنين بس، يعني ايه هما اتنين؟ يعني عندنا ايه، عندنا ربع سمسم بس غامق يعني يبقى احسن، وربع سوداني، وكوبايه زيت. ما فيهمش حاجه خالص، بس احسن ما نجيبها من بره. ويا ريت اللي يجيبها من عند حد بيبقى عنده خامات الحلواني، يعني بيبقى بيبيع ايه حاجات الايد والحاجات دي، احسن من العطار بتبقى قاعده عنده شويه، لكن اللي هو الحلواني ده بتتسحب من عنده على طول. وهناخد ده نضربه في الكبه وهنوريه لكم. هنعمل السمسم الاول، نضربه في الكبه واوريه لكم، بعد كده السوداني وبرده هوريه لكم، بس ده الاول اوريكم. يا ريت يا جماعه اللي بيشوفونا برضو لاول مره او يعني بيشوفونا اي وقت يشتركوا في القناه، يعني يفعلوا الجرس ويشتركوا في القناه، يعني ايه يدعمونا، يعني اشتراك في القناه كده واحنا مع بعض عشان اي حاجه نعملها برضو توصلوا. فيديو برضو كل حاجه على قد الايد، يعني ما فيهاش حاجه برضو خالص، بس احنا بنشترك. وبعدين حبايبي في ناس طلبوها مني في الكومنتات، انا اول فيديو ده انا اعمله من بعد العيد والحاجات دي، فانا قلت اعملها لهم عشان هم قالوا لي عليها كذا مره والله. وهنعملها برضو مع بعض وهوريها لكم واحده واحده. ويا ريت برضو اشتركوا في القناه، يعني دعما وفضلا منكم يعني. حبايبي احنا رجعنا لكم تاني اهو. طحنا السوداني في الكبه، وطحنا السمسم برضو في الكبه. انا مش عايزه اعمله هناك قدامكم عشان ايه الصوت بتاعها جامد شويه. والزيت اهو هحطهم بقى في الخلاط، برضو مش عايزه الصوت بتاعه يعني عشان ما يقدكمش. هحطهم مع بعض واعملهم كده وهوريهم لكم برضو هما ايه في الاخر، ايه هما ان شاء الله. حبايبي احنا خلصنا اهي. بصوا بقى عملت لنا قد ايه طحينه، يعني ايه اوفر بمراحل كتيره من بره. بصوا هي عامله ازاي، ايه رايكم؟ ما شاء الله يعني جميله جدا والله. بس ايه يعني انت حاجه عاملاها بايدك، يعني عاملاها ببيتك وبايدك. يعني انا احب اعمل حاجه بايديا احسن ما اجيبها من بره، وكل واحد ليه اكل عيش، يعني ربنا يسهل لكل واحد، بس بيتنا احسن من بره. اهي وريت لكم ربع سمسم وربع طحينه، ربع سمسم وربع سوداني، عملوا لنا ايه وكوبايه زيت، ما فيش حاجه تانية خالص. يا ريت بقى ايه ما تنسوش تدعمونا، اشتركوا في القناه عشان نكبر كده بيكم، واي فيديو يعني نعمله يوصل لكم باذنك يا رب. وهنا ماما ام داليا على قد الايد للمبتدئين برضو وغيرهم، عشان محدش يزعل مني، بس هم المبتدئين اكتر. واللي عايز اي حاجه سيبها لي برضو في الكومنتات، زي ما قالوا لي على الطحينه وانا عملتها، وقالوا لي برضو على البسكوت والله بتفور طريقتهم، عملتهم في اخر وقت وعملتها لهم برضو. واللي عايز اي حاجه سيبها لي برضو في الكومنتات وانا اعملها له تاني يوم على طول والله. وسلام الله عليكم ورحمه الله وبركاته.